على هامش تسلم جمهورية جنوب إفريقيا مهام رئاسة مجموعة بريكس، كشفت وكالة الأنباء الروسية طاس مستجدات حول توسيع دائرة المجموعة. ووفق عدة مصادر دبلوماسية في عاصمة جنوب إفريقيا، فإن المفاوضات بشأن التوسيع المحتمل لبريكس ستعقد في الأشهر القليلة المقبلة. وقد تقدمت الجزائر والأرجنتين وإيران بطلب الانضمام إلى هذه المنظمة، فيما أعلنت السعودية وتركيا ومصر اهتمامهم بالعضوية في هذه المجموعة. وفي إطار تسلم جمهورية جنوب إفريقيا رئاسة المجموعة من الصين، قال متحدث باسم خارجية البلاد المعنية كلاسون مونيلا إن جنوب إفريقيا تقدر عاليا عضويتها في بريكس، وتعتزم خلال رئاستها التي ستستمر إلى نهاية عام 2023 دعم العمل الفعال لهذه المجموعة المؤثرة من الدول في العالم. وأكد المتحدث أن جنوب إفريقيا ترى أولويات رئاستها في تعزيز التعاون الاقتصادي والسياسي والاجتماعي والثقافي للدول الأعضاء في المجموعة، موضحا أن بلاده ستستضيف قمة لبريكس في أغسطس من هذا العام. ومن جهتها قالت وزيرة الخارجية في جنوب إفريقيا ناليدي باندور إن جنوب إفريقيا بصفتها رئيس مجموعة بريكس تعتزم ممارسة القيادة الاستراتيجية للمجموعة بالتعاون الوثيق مع الدول الأعضاء الأخرى لتحديد جدول الأعمال والأولويات في عملها معهم، مضيفة أن كل العمل سيتم على أساس مبدأ الإجماع. وقال رئيس جنوب إفريقيا سيريل رامابوزا الذي سيرأس اجتماعات قادة بريكس حتى نهاية العام إن المجموعة عليها أن تلعب دورا مهما في قيادة عملية على صعيد الأمم المتحدة والمنظمات الدولية الأخرى تهدف لإنشاء آلية جديدة لتطوير واتخاذ القرارات من أجل إقامة نظام عالمي أكثر شمولا وعدلا واستدامة.